بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. أهلا وسهلا بكم حبيبات القلب ورفيقات الدرب، دائما معي في مطبخ لجين. اليوم واش نقول لكم البنات، اليوم واحد الفيديو يسخف برك. كيفاه يسخف؟ فيديو مشترك مع أميرة قلبي. اليوم راه عامر يهدر كيما نقولوا، ايه عامر يهدر اليوم. هاي الزينة اللي جبت لكم، أميرة صيفية، أميرة قلبي، فحلة من فحلات عامر. هي والله غير كنت جات سنها مش بعيد على وليدي، كنت جبت عروسها، كون ولات عروستي. كنت جبتها لبني امير. ربي يحفظها ويكملها بعقلها. هي طالبه جامعيه وهي متتبعه وفيه من ايام الفيسبوك، مسكينه تحبني وتتبعني منيش ما صابرتها صاحبه قناه. هاي المفاجاه في الفيديو، هي طيبت من عندي وانا طيبت من عندها. وهيا دوكا هنا دوك تقولي لي واش ام لجين وليتي تبيعي في الروبيت ولا؟ هنا جيت نشرب التيزان تاعي، راني في حاله من لاغريب كيما على بالكم. طيبت ايربونيسونس هذه تاع لاغريب. هي لا ديليسيوز ميم طون مليحه بزاف لاغريب، ولا غا حسيت بتحسن. وهنا كنت نصور لكم روبيت حابين تهزوا موديل تاع القاطفه، يظلوا يلحوا عليا في التعليقات على روبيت تاع القاطفه. ومن بعد لقيت الفيديو يجيني طويل، سيتو حندير مع اميره، قلت خلي غدا ان شاء الله ندير لكم فيديو تاع روبيتي تاع الدار تاع القاطفه. هذا مكان على هذه اللي راني حاطتهم هنايا، والله غير كنت حنطبقهم ميم طون. قلت لكم طيبت هذه تيزانه تاع الاعشاب تريحني شويه من لاغريب. ايربونيسونس راكم حفظتوها وتقولوا لي مزيديش تهضر عليها، نقول لكم راني مازلت مطوله نهضر عليها. طولوا بالكم برك. هيا بسم الله نبداو في الوصفات تاع اليوم. اول حاجه درت حساء الخضار، نستغل البرد ما نقدرش ندير وصفات ناشفه وصلصات هذوك كيما قلتوا لي، وصفات هكذاك صيفيه لازم نسخنوا بحاجه سخونه. شوفوا درت الخضره اللي عندي كامل في الدار، قطعتها وتبلتها بالكركم، فلفل اكحل ثوم بصله كزبر عادي جدا، ومرقتها وخليتها طابت. درت بالكركاسه تاع الدجاج، حاشاكم هذيك القرمه تاع الدجاج واش تقول لها نتوما. كي طابت هاني ريحتها عادي جدا. بوكا هذه هي اللي نسقي بها الطبق الرئيسي تاعنا. بوكا نجيو للطبق الرئيسي تاعي، وهو كرنب محشي باني ومسقي بالصلصه. هذه هي وصفه اميره، هزيتها من القناه تاعها. تحكمي الراس تاع كرنب، ديريه في البرمه تاع الماء يغلي وتخليه حتى يترخف مره، ما يطيب ما والو. ماشي فوق النار، الماء غالي وتلوحها فيه. هذه الطريقه سما اللي نديروها باش يطيروا لي الورقات فاسيلمون. نحي الورقيس دوكا كامل، كي نحيهم نعاود نقلبهم في الماء الغالي يزيدوا يترخفوا. هذا مكان نحيت هذاك الراس تاعهم اللي يحكم الكرومبه تاعنا، هكذا ونحيه. نحي الورقه تشوفوا كيف يطيروا معايا، الله يبارك، روعه فاسيلمون. ما يتكسروا ما يتقطعوش. خلاص هنا جاتني سخونه بزاف، راني نساعد فيها برك. كان تير مطول شويه في الماء الغالي. شوفوا الوركيس كيف يسنحهم هنا، هذوك الفاقع هم يفسدوا، راني نحيتهم ليه. وهذيك الكرومبه هذيك البنفسجيه هذيك دوك نديروها سلطه، تقدروا حتى هي ثاني طيبوا بها. هاني نحيتهم كي وصلت الدخلانيين اللي مازالوا شويه يابسين حيك من رواحهم، نحبس ونخلي هذاك القلب نديرو سلطه. هاني نرجعهم في الماء الغالي ونخليهم، ونروح نوجد لافارس تاعي نولي ليهم نلقاهم ولاو طريين خلاص. شوفوا الماء وكان يغلي يا البنات كيما قبيل. رجع في الحمد لله. والله غانا نهضر بك نقول استغفر الله، تقولي حمد لله، استغفر الله قولي الحمد لله. هاني مع التصوير وذيك. تجي وحده تحط لي هاي معلين. دوك هنا نجي نحضر الحشو. نحتاج كميه من الكفته، حبه بصله صغيره، فصوص تاع ثوم، ورحت شويه ذبلتهم وتفكرت ما درتش لا كرومب بلا فلفل، نسيت. رحت ضفت كميه تاع الكرومب كيما دايره اميره دايره الفلفل الالوان، انا كان ما عنديش. اللي يحب الوصفه تاعي يدخل يشوفها، دايره فلفل الوان، دايره سوتين يسخف تاع حاجه الحشو تاعها باهي خير من تاعي. رحت ذبلت مليح هذاك الكرومب، يطلق الحلاوه هذيك تاعو يتعسل يسخف، لازم يتذبل شويه. رحت ذبلته مليح
وذبلته مليح ونحيته، ومن بعد جبته زدت له الروز. وهنا انا حبيت نضيف له بيضه، وكان عندي اللبات تاع جبن الامير، فرميج الامير هذاك تاعنا اللي شايه عنا. رحت زدت كرت هذيك ملعقه وحطيتها هنايا. حبيت الحشو تاعي يجيني معلك هكذا ويجي لاصق في بعضها، ما يجيش كي تقسمي الحبه يسيح الروز. فهمتوني؟ هذه هي باكل، هذه اضافه برك تاع البيضه وملعقه تاع الجبن السائل اللي عندكم. انا درت جبن الامير، سينو ما فيهش، ما ديري هكذا. ونجيو هنا ونشكلوا حبيت الكرنب المحشي تاعنا، نديرهم على شكل مربع وسكرهم كيما حبة البوريك. هي قد ما يكون عندكم الخضار والالوان من الداخل تجي اجمل. تاع اميره جاي يسخف، حتى كي قليتو تعجبني خير من تاعي. تحيه كبيره اميره حبيبه قلبي. هنا نسقم الحبات تاعي هكذا وكميه ولا ذاك انتم احرار كيما يقول هذاك. انا هاي الكميه اللي درتها معكم، درت لي 10 حبات هكذا تاع كرنب محشي، ونغلق عليه دوكا هنايا. وما الكرومبه تاعي هاي صغيره، كي تعود كبيره هاي تجي خير وخير. بصحوا لها هكذاك وتلموا جاو حبيت يسخفوا. فوالا هام هنايا حبيت تاوعي. دوكا نروح نكملهم. متفيلكم اللي يشوفهم كذا يجيو كبار ويعمروا العين. يعني طبق رئيسي فكره اللي ما ياكلوش الولاد تاوعنا الكرنب كي يلقاو هكذاك باني. انا يسخبوا لي كريب كيما هما ندير لهم لي كريب صالي باني حتى قسموه باش قالوا لي هذا ماما الكرنب. هكذاك نجيبهم ولا غادي يسخفوا خفيف خفيف كطبق رئيسي هكذا، ويعتبر ثاني طبق رمضاني. معليش لا عيشنا ربي من هذاك النهار. هانا نلمو في الوصفات، ربي قدرنا بك. الحمد لله. نكمل دوكا حبيت كامل اللي معايا اللي عندي. وقلت لكم دوك الوصفه اللي نسقي بها نخدمها من حساء الخضار. هي باش اوليو باش نحل حبه جامبو في الماء مكعب هذاك جامبو ولا ندير الماء مباشره، انا نحي دائما من صلصه الخضار. كيما نهار درت لكم في ضربه رولي تاع الدجاج يا اخي سقيتو بالحساء تاع الجزر. وهذا دوك هنا الحساء تاع الحساء تاعي فيه كلش، فيه الكابويا، فيه الكرنب، فيه كلش. عطاه واحد الذوق واحد التناغم بين الخضار يسخف. وهنا نجيو لهذه المرحله اللي نكرهها انا بزاف، ما نحبش ندير فارينه وبيض ولا شابليغ. تجيني هذه هي توسخ الحاله وطيح الماعن بزاف ويدي يتعمروا. وسيرتو مرحله الفارينه راح نسبق بها هي الاولى. نتحسس اخي قلت لكم ديما نتحسس من الفارينه كي نخلطها وحدها. في العجين نورمال ما نحسدهاش كي نروح يدي فيها لحمي كامل اللي يشوك. هي ولا نشا. دوكا انا نفوت الحبات كامل تاعي في الفارينه. نحب هكذا ندير قلت لكم هذه المرحله باش تنزل ليا الفارينه خلاص. هاني هنا كملت الحبات كامل ودوك نفوتهم في البيض وفي الخبز الملحي ونخليهم. بصح البنه تاع الطبق تخليك تتجوز عليها بالعناء كامل. وكما يقولوا لي البنات ان شاء الله ندير لكم جدول تنظيم ان شاء الله باش تشوفوا كيفاش تلحقوا، لاني روتين يعني لازم نروح للغرف والحمام. وانا قلت لكم انا نقدرش نصور لكم الخصوصيات هذوك. الوغ لا نشتغل بالهدر، نشتغل روتين المطبخ هو اللي يكفينا. لاني كي تنوضي بكري شوفوا 9 تكوني مخلصه كلش، درتي على شنابرك هذوك، رحتي القش في الماشينه تغسل، تجي من 9 وانت طيبي ليه مثل الحكايشه كي طيبي العجب. خينا قلت لكم الحاجه الوحيده اللي نديرها اني نطيب مره واحده في النهار، نطيب الصباح بكميات كبيره. حتى والعشيه اللي ما حبش ياكل يحب يدير بيضات، انا المهم خلاص المطبخ مره واحده. العشيه تاع ولادي تاع زوجي، وانا اصلا قلت لكم نحب نخرج، نحب هكذا نشم الهواء، نحب نقري ولادي. فهمتوني؟ هذه هي برك. شوفوا هنايا جيت نقل الحبات تاوعي ومن منها الحساء يطيب، ومن هي هاني نطيب شويه روز نزيدو السلطه. طلبوا مني ابني امير ربي يحفظه. شوفوا الكوشه كيف راح يرتاح نورمال راني كيفكم انا لاباكم ما نحشم منكم ما والو. هنا دوك نجيو نحضروا الصلصه اللي نسقيو بها. درت قطعه زبده وحبه بصل صغيره. هذا شامبينيون حبيت نعطيكم ديما تقولي نعطي لنا نوعيه تاع شامبينيون. ندير هذا شامبينيون دو باري حبيت رحت شللته برك وجبته طول فرغته مع البصل. لهلي درت البصل وفصلهم والزبده وحمرتهم مليح حتى نتكرملوا.
دوك نزيد نخلي الفطر ثاني يزيد يشرب البنه تاع البصل والثوم، نزيد غير شويه ملح، هاني هنا ندير في الملح، ونزيد شويه فلفل اكحل. ها هنا فلفل اكحل ثاني. وبوكا المرق ندير بحساء الخضر اللي عندي. فوالا نقلبهم هكذا مليح باش يندمجوا مليح ويشربوا النكهات. وهذا هو المرق تاع الخضار اللي قلت لكم 2 في 1، منه الخضار تاعنا نحسيو نسخنوا به في هذا الشتاء البارد، ومنه نستعملوه كصلصه مرافقه للطبق الرئيسي. نحرك مليح هو طايب والبصل تاعنا طايب، ونزيدو الكريمه الطازجه في الاخير. هاني ثاني حاولت نصور لكم هذه الكريمه اللي تقولوا لي هاني نتعوج من الضوء راه ضارب في التليفون. ندير هنا نص القرعه يسمى فونديليس، ندير نص القرعه تاعها. هنا يتغير اللون وما يجيش يبان الحساء نهائيا. وانا معتمده هذه تاع الحساء ولا اجتهاد شخصي فقط. من ندير حساء او حريره نحب ندير معاه طبق رئيسي. دوكا راكم توالفوا ان شاء الله خادمتي واللي جربوها في الرولي خليوا لي رايهم كيف جاتهم. هذه هي. والبنات اللي حابين ينضموا للجروب يظلوا يسقسيو ويقولوا لي كل مره نسقسيكم ما تجاوبيناش، الجروب راه نفس اسم القناه كويزين لوجين، مخليته على اسمي القديم كويزين لوجين ستايل، والصفحه ثاني نفس الاسم. والله غادي ننسى برك كثير من المشاغل، كنت نحط لكم الروابط كل مره نقول ان شاء الله يا ربي البنات اللي راهم معنا الفحليات المتتبعات يحطوا الروابط البنات في التعليقات. خلاص هذه هي الصلصه واجده. كي تغلي الكريمه مباشره نطفيو لها بعد ما تغلي مباشره. وهنا نجيو نحضروا السلطه. داك الكرنب الابيض اللي بقى لي ونرحي معاه الجزر. سلطه الكرنب معروفه عالميا ولذيذه جدا جدا. ما نحبش ندير لها المايونيز، ندير لها غادي صلصه صوص فينيغريس وهي بذوق الخردل، تتباع هكذا جاهزه تاع خردل ديجون تهبلوا بنينه. وهنا هذاك الكرنب الموف حليته وهكذا حبيت باش كل واحد يهز لا بارتي ويحطها تويلو. ميم هذا الكرنب راه لذيذ جدا، يعني نفس الطعم تاع الكرنب الاخر. وان السر اللي نديرو فيه هذه ندير لها ملعقه سكر اللي تحب ديرها اللهم بارك، لانه الكرنب تاعنا نعرفوه يجي شويه حار. كي تقطعي الكرنب وتحطي الجزره وحلو والمايسه وحلو وزيدي له شويه سكر، هو اللي يعطي لها واحد البنه عالميه. يعني ماهيش وصفتي الشخصيه، هذه وصفه عالميه. شنو هما يديروا المايونيز يحلوا فيه شويه سكر. وهنا في الطبق فرشت شويه روز وحطيت الحبات السويس على كرنب. دوك هنا في صحن التقديم الاخر نجي نحط المربعات تاع الكرومباني اللذيذه جدا والخفيفه وزن الريشه. نشكر حبيبه قلبي اميره على الوصفه الجميله. والصلصه هي اجتهاد شخصي فقط. شوفوا هنا كي نسكيو هاي ولي الله يبارك يبان طبق حاجه فخمه هكذا. سيسولي معوده زوجة على الاطباق الفخمه كي نحطوا وحده هكذا يصابروا بوريك ولا الوغ كي يزيد له غير هذه اللمسه يولي يبان طبق تاع مطاعم. هو راه ما هو والو، خليني طيبته قدامكم وشفتوه. هذا هو فقط. ونزيد انتي الصحن الثاني بعد ما حطيت لاطابل تاعي ما شاركتكمش لان ما هي والو، نفس الصحون ونفس السيتو طابل. كي يعود كاين جديد ان شاء الله نشاركها معكم. وكنت وحدي لوجين هي اللي كانت مستكلفه تحط الطابله راهي تقرا مسكينه، ربي يوفقها ويوفق اولادكم كامل. كانت تراجع. وهنا نجيب الكرافيس هذوك تاوعي نحط العصير مهما كانت طاوله بسيطه، والله غير للزوج والاولاد نحاولوا نديروا فيها اللمسه. كي تقولوا لي ليه تحطي لهم معين وتجبديهم نقولكم مالا ليه شريتهم، ليه شريت لهم معين باش نخبيهم للضياف وما جاوش الضياف سيدي. دوك الشتاء والربيع الناس ولادها يقراو شكون راه اللي تيروح ويضيف ناس كراهي حكمه ديالها. شريتهم باثمان بايضه لور لازم يسلكوا سومتهم، لازم ناكل فيهم ولا تكسروا ربي يرحمهم ولا قعدوا هاني متمتع بهم وهذا هما اطباقنا لنهار اليوم. ان شاء الله يا ربي تجربوهم وتروحوا تشوفوا اميره واش طيبت من قناتي. انا هذه طيبتهم من قناه اميره، وكنحط لكم الرابط تاعها.
وهي طيبت من عندي الرولي في بلاصه الزيتون دير سجل بينا. ان شاء الله تروحوا تحمروا الوجه كيما موالفين، وانا دائما في الخدمه وراني قايده طلباتكم كامل في كراستي وكان نعتيلكم. ان شاء الله نلتقي غدا ونصور لكم روبيس قاطفه، يعني هما روبيس يقدم لبستهم، يعني مش حبيت نعطيكم القدم قبل ما ندير جدد ان شاء الله سنه تاع هذا الشتاء، تاع شتاء 2019 2020. لا عيشنا ربي كنا ملحين. لحقنا الى الختام، وقبل الختام مش نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. دمتم وفيات حبيبات القلب ورفيقات الدرب، مع السلامه.